اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، اغلى اخوات واحلى متابعين في الدنيا. يا رب كلكم تكونوا بخير. ميزانية النهارده ان شاء الله برضو على قد ايدينا وسهله كده. تعالوا بقى نسمي بسم الله ونصلي على رسول الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. هنعمل النهارده الميزانيه ب25 جنيه، ايوه ب25 جنيه. ولو في اي اضافات هتبقى موجوده عندك في البيت، ولو اي اضافات مش موجوده عندك في البيت برضو سهله وبسيطه، وهتلاقيها برضو ايه سكه يعني ال20 جنيه مثلا. تمام. تعالي بقى نسمي بسم الله ونصلي على الرسول ونقول اشترينا ايه بال25 جنيه دول. بصي يا ست البنات يا قمر، احنا كده هنجيب مثلا كوسة. لو لقيتي الكوسة عندك مثلا ب25 جنيه هاتي كيلو الا ربع، لقيتيها ب20 هاتي كيلو او هاتي كيلو الا ربع زي ما تحبي. وهنجيب مثلا نص كيلو طماطم ب10 جنيه، وفي ناس بتبيعها ب15، يعني ممكن تجيبيها ب7 ونص، يعني في كمان اهو توفير 2 جنيه ونص. تمام كده. هقولك ازاي تكفي وتوفي، والله العظيم هتنفع معاكي غدا وعشاء لو بتتعشوا يعني طبيخ وكده. لكن في ناس ما بتتعشاش طبيخ فهنمشيها غدا بس يعني. يلا بقى نسمي بسم الله كده. اول حاجة هناخد الكوسة بتاعتنا، هنغسلها كده في مية كتير، لان الكوسة يا جماعة بيبقى فيها رملة، هي اصلا بتتزرع في الرملة كده، فتبقى كلها رملة. فهغسلها معاكم كده بالفرشة واحنا بنصلي على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تاني حاجة بقى هقولك عليها ان هي بجد هتزود اكلك قوي. ولو حتى عاملة اكل قليل هتلاقيه كتير. دايما بقولها لكم لازم تقروا لإلى في قريش 7 مرات، ماشي، وانتي بتنضفي الاكل وانتي بتعملي الاكل وانتي بتسوي الاكل. والله هتلاقي اللهم بارك يعني بركة في الاكل رهيبة. وانتي واقفة برضو تصلي على الحبيب المصطفى. كل الحاجات دي والله هتلاقي فيها بركة في الاكل بتاعك، وهتلاقيه زياده. والله العظيم انا مجرباه حقيقي بجد. هنا بقى هنغسل كويس جدا بالفرشه. لو انت عايزه بقى تعملي لها الزجزاج ده برضك عندك بالمقوره كده، هتعملي ايه برضك بالمقوار الشكل الجميل اللي انت هتشوفيه ده. خلاص. والطماطم برضو هتتغسل جامد جدا. خلاص. الخضار يتغسل الايام دي بميه كتير كتير كتير. طبعا انا سبت الكوسه بقى تتنقع برضك في شويه ميه علشان تنزل كل الرمله اللي فيها. وتعالوا بقى نعمل ايه بصلايه كده محترمه. طبعا البصل موجود في البيت يا ستي، لو البصل مش موجود عندك والله لو جبتي ربع كيلو. الناس دلوقتي مبقتش تتكلم في ربع ونص وكيلو، عادي اي بياع ممكن يبيع لك ربع كيلو الا من رحم ربي. خلاص. يبقى انت هتجيبي مثلا ايه ربع كيلو بصل. تمام. احنا بنفترض ان هو مش موجود عندك. خلاص. يعني هنقطع بقى البصليه بتاعتنا وندبلها زي ما انت شايفه كده، وهنحط لها معلقه سكر. بصوا انا السكر معرفش يعني بيجي معايا في كل الوصفات ليه، بس عايزه اقول لكم ان هو اللهم بارك بيدي الاكل فعلا طعم رهيب مسكر كده وحلو. وفي نفس الوقت بيدي للطبيخ بقى كرمله لما تكرمليه كده. لو الطماطم قليلة بيديها كرملة كده وبيديها اللون تحفة اللهم بارك. هنا طبعا كرملت السكر شوية مع البصلة. خلاص. وزي ما انتوا شايفين اهو قطعت الكوسة زي ما انتوا شايفين اهي، وعملت لها ايه الزجزاج ده بالمقور. هنزل بقى بالكوسة بتاعتي بعد ما خليتها شمعة كده فلة منورة. خلاص. وهبتدي ان انا اشوح في الكوسة مع البصلة مع السكر، وطبعا مش هننسى البهارات بتاعتنا. ويلا بسرعة انزلي حطي لايك للفيديو ده، بالله عليكي تشيري الفيديو، وكمان تحطي لايك للفيديو ده وتشتركي في القناة لو لسه ما اشتركتيش. واهم حاجة عندي طبعا ان انت تصلي على الحبيب المصطفى. طول ما انت معايا في مدة الفيديو نقول ايه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ننزل بقى ايه بشوية كمون محترمين كده، وشوية فلفل اسمر وشوية ملح وشوية كزبرة. خلاص. و اللهم صل على النبي. مش هنحط مرقة، هنستبدل المرقة بايه وهقولك دلوقتي، بس بعد ما تصلي على الحبيب المصطفى. هشوح طبعا الحاجات دي، هشوح البهارات مع الكوسة كويس جدا. خلاص. هندبلها كده شوية، وبعد كده لسه هحط لها مكونين 2 بديل المرقة. ولو مش متوفر عندك المكونين دول خلاص عادي جدا جدا. انا بعمل لك وصفة تكون اقتصادية وفي نفس الوقت يعني لو مش عندك اي حاجة ممكن تستبدلها باي حاجة. عندنا هنا معلقة من الثوم البودرة ومعلقة من البصل البودرة.
خلاص يبقى حطينا ايه، معلقه توم بودره ومعلقه بصل بودره، ده بديل المرقه. ماشي. مش هنحط كاري علشان ما يخليش الكوسه عندي مصفرة، لا انا مش عايزاها كده، انا عايزاها لونها ابيض كده جميل. شوحناها، بصوا بقى شايفين معلقه السكر دي كرملت البصله، هتدي بقى طعم رهيب للكوسه، يعني اللي مش بياكل الكوسه هياكلها. بصي بقى يا ست البنات يا قمر، النص كيلو طماطم على الكيلو الا ربع كوسه، على فكره كتير، انا شلت منهم 4 حبايات طماطم علشان هعملهم مثلا طبق جبنه كده. خلاص، في طبق جبنه بره. يعني شفتي بقى بنوفر برضك ازاي، يعني النص كيلو ده كتير على الكيلو الا ربع ده من الكوسه. تمام. صلينا على الحبيب المصطفى. يعني احنا جبنا نص كيلو وهنوفر منه كمان. تعالي بقى نعمل الرز، ومش هنعمله بشعريه. هتقولي لي ما عنديش رز، هقولك نص كيلو هيكفيكي، نص كيلو. طب ما عنديش شعريه، هقولك نص برضو كيلو هيكفيكي. تعالي هقولك نعمله ازاي. عندي هنا رز غسلاه ومصفيه كويس جدا، وخدت منه حبه، وهنعمله ايه، رز حبه وحبه، او رز واحده وواحده زي ما بنقول. ورشيت عليه رشه ملح بسيطه علشان يديني اللون القمر ده. شايفه اللون الجميل الذهبي ده، علشان يبقى كله لون واحد. تمام كده. بعد ما نصلي على الحبيب المصطفى، نزلنا بقى بالرز بتاعنا الجميل. خلاص، يعني انا خدت منه حبه صغننين قد معلقتين كده علشان يبقوا الشعريه يعني. خلاص، بس ايه ده اسمه رز حبه وحبه او رز واحده وواحده. حطيت كده ورقتين لورا، عشان انا بحبه بيديه ريحه فظيعه للرز. وطبعا ظبطنا الرز بتاعنا بالميه واستوى. وشايفين بقى جمال الكوسه، بصوا كده، والله العظيم يتعمل لها حكايات. ولا حطينا مرقه، ولا كان عندنا فراخ ولا لحمه ولا بص ولا اي حاجه. وشويه رز بقى قسما بالله يتاكلوا حاف، يعني يتاكلوا حاف كده من غير اي حاجه. قسما بالله. شايفين الفلفله عامله ازاي؟ طب شايفين الرز الحبه وحبه؟ شايفين اللون دهب؟ دهب، انا عملت دهب. شايفين الواحده وواحده عامله ازاي؟ تحفه، اللهم بارك. معلقه الملح دي بتوحد لك اللون كله بتاع الرز لما تيجي تحمريه وتعمليه حبه في حبه. بالله عليكي، بالله عليكي ما تنسيش لو استفدتي من الفيديو ده تحطي لايك واشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس لو لسه ما اشتركتيش، وتصلي على الحبيب المصطفى. شايفين بقى الكوسه دايبه، الكوسه اللهم بارك كانت دايبه. وحاولي بقدر الامكان انك تجيبي الحاجه حلوه ونظيفه، وفي نفس الوقت لو هتوفري منها. يعني لو في كوسه مثلا ارخص وانت شايفاها ان شكلها مش حلو ووحشه، ما تشتريهاش، اوعي تشتريها. هاتي حاجه تكون غاليه بس اقل، عادي جدا. بالله عليكي ما تنسي اللايك.